لا الله ما شاء الله سبحان الله. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. الله سبحان الله ما شاء الله. عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. الله يا سلام. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله الله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران ومريم ابنة يا سلام. ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت
الله أكبر الله أكبر ولله الحمد لا الله ما شاء الله سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله صدق الله.